يا الله اخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوان هسه طلعت من الباب مال البيت خطية ولقيت هذا المسكين، هذا طير سباق، شلون نايم نومه المدلول. بالله العلي الكريم هسه لقيته، حتى البرايقون بيه، وراح الزمه لكم بالمباشر، لو يطير لو الزمه. بسم الله الرحمن الرحيم. ايش صاير بيك؟ اين صفت بك النوى؟ الله اكبر، صاير بيك. زين هذا بشرفكم لو جاي واحد هسه ولازمه ينطيه. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولك اذا طرت تموت من الجوع، واذا لزمتك ترتاح وترجع لاهلك. بسم الله الرحمن الرحيم. مفلش هذا، ولك هذا شنو؟ الدبابة. شوف الطين برجلي محول بشط. بس اخوان بس اريحة واشوفه المن، طبعا شارب مي يما المال. هاي بالمباشر.